ولاو كيف كيف، عنده مرأة في الدار و10 في الفيسبوك، ولا هي عندها راجلها زوجها وعندها 20 راجل في الفيسبوك، قاع يبعثوا لها، واحد يتصور ويبعث لها، ومن بعدها هي زعما طياب تصوروا تبعتوا لاصحابها. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. كاين واحد الفاجرة الفاسقة قريت لها هذه، قريت لها في الانترنت، تكتب هي مزوجة، هذه هي مزوجة، واش تكتب للرجال؟ الرجال والنساء، تكتب راني نط، راني غسلت وجهي، راني نطيب في القهوة، راني نحط في المقروط، راجلي راهو لبس حوايجو، راجلي قاعد فوق الطابلة، رانا نشربوا القهوة، راهو ياكل في المقروط، ما عجبوش المقروط، راهو خرج من الدار، راهو راح للخدمة، راني نغسل في الحوايج، راني حطيتهم في الماشينة، راني درت الحميصة تشمخ، راني نطيب في الطعام، راني كذا، راني هادي. يوم من 7 تاع الصباح حياتها كاع، راني حنرقد، راني نط، راني غسلت وجهي، حتى او جا راجلي من الخدمة، هاو نحى الفيستا، هاو غسل رجليه، هاني حطيت له، هاو لبس بيجامته، هانا رقدنا، ليلة سعيدة، بقاو على خير، غدوه نكمل لكم الحكاية. هذه مرأة، هذه مرأة، هذه مرأة عندها راجل تحكي كاع، واني والله ما قلت واش كاتبه، اني استحييت منكم، كاتبه كل حاجة لا تقولها امراة متزوجة. اتقوا الله. وهذا الراجل لا اكيد ما على بالوش، خدام ما يعرف لا انترنت ولا حاجة. حسبنا الله ونعم الوكيل. كي ولينا الناس لم تعد لهم اسرار، ما عندهمش اسرار، يحكي كل حاجة. الزواخه راجلها يجيب لها الدجاج، عوض ما تستر تصور اني طيبت الدجاج مشوي وكلينا الدجاجة وجات حلوة وانا نعرف نطيب، ومن بعد يبداو يشكوا ما عطاونا بعين، هم دارونا، هو الراجل تعوج، هاي المرأة لسانها ولا في حبة، يا ماشي غير تجيك حبة في اللسان هذاك، لازم تجيك حبة في هذاك صباعك ياك يتعبصي في الفيسبوك. حسبنا الله ونعم الوكيل. ملا هذه المرأة تاع تلمسان عليك أن تتقي الله، ونحيو هذا صديق العائلة، زميل العمل، كان يقرا معايا، جارنا، وين هادي؟ واحد الراجل كان يهضر معايا، راجل والله يا راجل، رايح الداينين نفتح له، راني نفتح له الداينين، نفتح له باش نفتح له الزواج، وبدا يهضر، قال لي عندي واحد الصديقة، والله غير صديقه فحله، عباك شحال مختار كي نحصل ما نصيبها غير هي تسلف لي دراهم، صديقه، راجل عنده صديقه. حسبنا الله ونعم الوكيل. والى حصة قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.